أهلا وسهلا بكم. في حلقة اليوم غادي نتكلموا على حالة الإصابة بالسعال عند الطفل. السعال هو من أهم الأعراض اللي كتستوجب استشارة طبية، إذ يمكن تصاحبه نزلة برد أو أن يكون مؤشرا لأمراض أخرى متفاوتة الخطورة. في هذه الحالة يجب استشارة الطبيب واحترام تعليمات الوصفة الطبية مع مراعاة القواعد التالية للعناية بطفلك في المنزل، ومنها زيادة في كمية السوائل وفي عدد فترات الرضاعة الطبيعية، الحفاظ على التغذية أثناء المرض، مراقبة الحالة الصحية للطفل لمعرفة متى يجب العودة بسرعة إلى الطبيب إذا ظهرت إحدى العلامات التالية: ارتفاع درجة الحرارة، تدهور الحالة الصحية للطفل، رفضه أو عدم قدرته على الأكل والشرب أو الرضاعة، صعوبة أو سرعة التنفس أو ظهور صفير أثناء التنفس. لا تستعملي سيدتي الأدوية من دون وصفة طبية نظرا لتأثيراتها السلبية على صحة الطفل. بهذا ننهي حلقة اليوم، إلى اللقاء.